فاضي ورا، لا تزاحم الناس، روح يمين. النصارى سيدنا محمد سيدنا محمد بارك اللهم عليه وصليت على سيدنا إبراهيم إنك جعلنا مسلمين وستار الغفار لا إله إلا الله شريك له شيطان الرحيم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لي لا شريك له بسم الله يا حياك يا رحيم يا ستار يا رب يا رب العالمين يا رب يا ستار يا رب يا رب العالمين يا أمين يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا حي يا قيوم حي يا قيوم يا حي يا ستار يا غفار يا رب العالمين يا رب آمين يا رب يا ربنا يا ربنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد وعلى آله محمد بس افرق سيدنا